بتاع البروف تكنيكس. السؤال ده بيقول لك بروف ذس بروف لو ال n equal to b ماشي وال a وال b دول بوزيتيف انتجرز then a is then equal to 10 or b is then equal to 10. ليه؟ فانت عشان البروف تجيب كاونتر اكزامبل عشان البروف يبقى نسبتها. طب احنا لو حاولنا نعملها بروف هل نمشي كده بالدايركشن اللي هو مدوي؟ يعني اعمل دايركت بروف وافترض ده واحاول اثبت ده؟ تلاقي عمليه صعبه انك انت لو بتقول ان ايكوال بي صعب انك تجيب معلومه على البي او البي بالان يعني. طيب لو عملنا كاونتر بوزيشن ايه اللي هيحصل؟ الاور دي تتحول ايه؟ لاند ويبقى عندي معلومه للدي لوحدها ومعلومه للدي لوحدها. ماشي؟ اقدر اضربهم في بعض واجيب اف بي فيبقى اسهل. يعني لو عملنا كاونتر بوزيشن اهو يبقى ايه greater than root n and b greater than root n. هعمل نوت على ده فالكور تقلب n النوت بتاعت كل واحده نوت ايه لسانون ايكوال روت ان هتبقى ايه جريتر ذان روت ان والنوت بتاع بي لسانون ايكوال روت ان تبقى بي جريتر ذان روت ان. قالوا نوت الكلام ده او اللي هي ممكن تكتبها ان نوت ايكوال ايه بي. هنمشي بقى بعد كده بعد ما عملنا كاونتر بوزيشن نمشي دايركت فهنقول ليه ايه جريتر ذان روت ان and b greater than root n. يعني ممكن اكتب كل انيكواليتي لوحدها يعني في n فده ترو ده ترو. تمام؟ لو دي اكبر من روت n ودي اكبر من روت n اقدر اقول ايه في تبقى ايه؟ بي اكبر من n. اكبر من روت n في روت n يعني اكبر من n. يعني اذا ايه بي نوت ايكوال n يبقى احنا اثبتناها. اوكي؟ اول فين؟ هنفترض ده وهنثبت ده. ما هو لو ايه اكبر من روت ان اند بي اكبر من روت ان يبقى كل واحده بتتحل لوحدها. ضربناهم في بعض يبقى ايه بي اكبر من ان. ايه بي اكبر من ان يبقى ايه بي نوت ايكوال ان. تمام؟ يبقى خلاص يبقى اثبتناها. بس هو انا كده مش هنفرض الجزء الاولاني ده يعني ينفع؟ ما هو ده دايركت بروف. لو انت عايز تثبت بي ار كيو عشان اثبت ان ده صح. لو البي صح يبقى لازم كيو عايز ده يبقى ترو ده ما يبقاش فولس. بالظبط كده. تمام؟ يعني البي ترو كيو نوت فولس. ابروف ان كيو ترو. اما البي ترو لازم الكيو تبقى ترو فبالكيش كله على بعض. كان في بوزيشن عشان لو هي عشان اسهل ان انا ابتدي بايه؟ بحاجه قد حاجه. ماشي؟ يعني انا اقول ان ايكوال اف بي واحاول اجيب معلومه لدي ومعلومه لدي. يعني كده عملت يعني لما اعمل كل كومبوزيشن انا كده عملت كل بعد ما بعمل اول كاونتر بوزيشن بجيب الكاونتر بوزيشن بتاع الابلكيشن ده وبعد كده بمشي دايركت. ده الكاونتر بوزيشن. يعني بعد ما اجيب الكاونتر بوزيشن امشي بعد كده في الاثبات كاني ماشي دايركت. لو عملت له يبقى انا كده عملت بالظبط. انت لو عملت بروف لده يبقى انت عملت بروف للايكوفلنت بتاعه. هو ده ايكوفلنت ده يعني الاثنين ترو مع بعض وفولس مع بعض. لو ترو يبقى ده. طيب الكونترادكشن الاثبات بالكونترادكشن بيبقى مبني على ايه بقى؟ احنا عايزين نثبت جمله ستيتمنت على شكل بي. اثبت ستيتمنت معينه وليكن اسمها بي. فهنثبتها ازاي؟ هنفترض انه نوت بي ترو. يعني خلي بالك هو بيقول لك اثبت بي وانت هتاسيوم انه نوت بي ترو يعني هتاسيوم ان البي فولس. تمام؟ وتحاول في الاثبات توصل لايه؟ حضرتك تحطش ايدك على الان القلم بس.
يعني بي از فولس يعني. ماشي؟ وتحاول Q and not Q for some statement Q. احاول اثبت Q and not Q من Q اي statement. يبقى اذا we proved ان not B are Q and not Q. يعني انا هفترض not B واحاول اثبت Q and not Q من Q اي statement. ممكن تكون هي نفسها النوت بي او البي او اي حاجه. المهم ان انا يبقى عندي كيو اند نوت كيو. حلو كده؟ طيب يبقى انت اثبتت الامبليكيشن ده. ببص على الامبليكيشن ده الكونسيكونت بتاعه على طول ايه؟ فولس. يبقى لازم انسيدنت يبقى انت عايز تثبت بي. فهتثبتها ازاي؟ هتقول الاول طب تعالى نفترض ان دي غلط. دي فلوس. ماشي. تمشي في الاثبات توصل للكونتراديكشن، توصل لحاجه عكسها، توصل لكيو نوت كيو. لو انت اثبتت كيو اند نوت كيو يبقى انت عملت ايه؟ فرضت نوت بي واثبتت ده، فرضت ده واثبتت ده، يبقى انت اثبتت الامبليكيشن. فاثبتت ان نوت بي بتؤدي الى فولس. اي ستيتمنت حسب المساله. انت عارف ان انا لقيت النوت بتطلع لي حاجه مش منطقيه يبقى انا كده لا حاجه عكسها. حاجه عكسها يعني يبقى انا كده. وعلى فكره طريقه الاثبات دي انت ممكن تكون بتستعملها في الحاله العمليه بتاعتك بس بشكل انفورمال يعني. يعني كنت ساعات مثلا لما يجي يقول لك حاجه معينه تقول له لا طب نفترض ان انت بتقول خلاص انا عايز تثبت ان حاجه غلط مثلا او بتروح فرض العكس يعني. وتفضل ماشي في الارجيومنت بتاعك وانت بتتكلم وتوصل لحاجه وعكسها. اوكي؟ وبما ان ده على طول فولس يبقى اذا يعني سنس ان كيو اند نوت كيو فولس يبقى therefore not B is false يبقى اذا B is true. ما هو صح. هو ده اللي احنا عايزين نوصل له بقى. ما هو كيو اند نوت كيو على طول فولس يبقى اكيد الانتيسيت فولس. مش انت اثبتت ان الامبليكيشن مش انت اثبتت ان الامبليكيشن ده فولس وانت عندك الكونسيكونت فولس يبقى كده الانتيسيت فولس يبقى نوت بي فولس يبقى الحل حكم بيها. ما انا اثبتت حاجه فولس يبقى اكيد الامبليكيشن اصلا الانتيسيت اصلا كان فولس. ايوه ما احنا فرضنا نوت بي واثبتنا ده يبقى احنا اثبتنا الامبليكيشن. ما هو كيو عند نوت كيو ما اقدرش اثبتها الا اذا فرضت نوت بي. يعني كيو عند نوت كيو مش هتبقى متحققه على طول. هتبقى متحققه لو افترضت ان نوت بي. يعني انا اثبت كيو ان نوت كيو وبعدين قلت ان الامبليكيشن هيبقى بتدوس مع ان هو دايما هيبقى. طيب مثلا لو انا بقول لك بي واحد نفس النور اللي في الصباح نعرف نفس النور اللي في الصباح. هجيب لك بقى حاجات مالهاش دعوه ببعض عشان ايه؟ فاهم؟ دي بتثبتها ازاي؟ لو انت عايز تثبت الامبليكيشن في واحد فولس. دكتور لا يعني طريقه هنطفي بس النور ده عشان تثبت بيها تعمل ايه عشان تثبت الابلكيشن ده بالدايركت بلو؟ اسيوم في واحد صح؟ وبعد كده افضل امشي في الاثبات لحد ما موجود ايه؟ يبقى اذا ده انت كنت بتعمله. احنا هنعمل برضه الابلكيشن ده بس هختار البي واحد تبقى بي والبي 2 تبقى كيو والبي 3 تبقى نوت كيو. من الكيو نوت كيو اي ستيتمنت وعكسها حسب المساله. ما هو انت ما عملت كده بس البي كده البي 3 انا مش عارف اثبتها الا في وجود ان بي واحد تبقى صح. ايه؟ فاهم ولا لا؟ انا اقصد ان كيو ان كيو دي يعني تراي تو بروف كيو ان كيو. انا يعني كده كده اوصل. ايوه ما انت لا انت هتعرف تثبت يعني مش تراي يعني ينفع
بروف يعني بروف. بس اقول لك تراي يعني يمشي في المساله يعني ما يحصلش شيء ممكن تنفع وممكن لا. يعني انا في الجزء التعليمي ده انا بقول ان دي تو اي دي تو ولا بتكون نوع فوق. لا بس ممكن نعرفه ترو بس جايب ان دي واحد ترو. ماشي بس حالة اللي بتكون عند تصميم لا بس ده يعني بافتراض ان دي اصلا كانت فولس يعني النوت دي كانت ترو. فاهمينها ولا؟ اما احنا هنحل عليها مثال. ينفع بس اخد جمله كده ايه؟ قلت لك كده. كده بس حاجه اللي هي بتاعت دي تولز. انت عشان تمسك الابلكيشن ده تفترض ان في واحد ترو بتحاول تحسب الاثنين اند بي 3 ماشي. ده بقى يعني نفس الكلام اللي عندي بس انا عندي ابلكيشن بالشكل ده نوت بي ار ترو اند نوت بي. نفترض ان النوت دي ترو ونحاول نثبت كيو اند نوت كيو. لو انت عملت كده يبقى انت اثبتت الابلكيشن ده على بعض. يعني اثبت ان كيو نوت كيو اند نوت كيو كونتراديكشن يبقى انا كده عرفت اثبت ان الكيو بالظبط. تمام. ده الكلام اللي موجود في السلايدز دي. طيب تعال ناخد مثال اسهل مثال الاول عشان تعرفوا ايه التخطيط في الموضوع. يعني نثبت مثلا ايه جروب نحل مسألة سهلة أوي. المسائل دي تقدر تحلها بدايركت رول. تقدر تحلها بالكاونتر بوزيشن. أو ده سهل وده سهل. إن أنا أبدأ من إكس فوق وأوصل لإكس بلس 3 إيفن سهل. أو أعمل كاونتر بوزيشن وأبتدي من إكس بلس 3 أوب وأوصل لإكس إيفن برضه سهل. ماشي. بس ممكن أحلها كمان بالإيه؟ بالكونتراديكشن. تمام؟ طيب. أنا هحلها بالكونتراديكشن عشان أوضح موضوع الكونتراديكشن. احنا في الكونتراديكشن كنا بنعمل ايه؟ بنفترض ان اللي هو قالوا لي ده فولس. ايه اللي احنا عايزين نثبته؟ ان لو اكس اوت يبقى اكس بلس 3 بي. طب الكلام ده هيبقى فولس امتى؟ يبقى اسيوم ان الاكس اوت ومع ذلك اكس بلس 3. مظبوط كده؟ كده انا باسيوم نوت بي. لا بالتالي السيستم اللي انا عايز اثبتها. الستيتمنت دي صحيحه واضحه قوي ان لو الاكس اوت اكس بلس 3 ايفن. حتى عامل شكل كده؟ طيب. دي احنا قلنا ممكن تثبتها بالدايركت بروف او بالكاونتر بوزيشن. احنا هنثبتها بطريقه مختلفه اللي هي بالايه؟ كونتراديكشن. فبالكونتراديكشن بتاسيوم ان اللي هو قاله لك ايا كان هو ايه؟ ان هو فولس. فالجمله دي على شكل امبليكيشن فانتوا قلتوا لي عشان نفرض ان حاجه في امبليكيشن فولس ان الاتستنت ترو والكونسيكونت فولس. انتوا حتى قلتوا لي ده انا افترضت اهو. ايه؟ يبقى اذا يعني مثلا ايه مش الاسامبشن كنت تقول ان اكس هي اللي جيفن. اتفضل. لا لا لو الاكس ايفن يبقى الابلكيشن بتاعه على طول ترو دونت كير بالباقي بقى عشان فولس كده جبت له اي بالظبط. دونت كده. انت بتفترض ان اللي هو بيقوله لك غلط. الحاله الوحيده اللي تخلي ده غلط ان الاديسنت ترو كونسيكونت فولس. عشان كده زمايلك قالوا لي تعالى نفرض. طيب يبقى انا عندي معلومتين اهو. يعني انا عندي اكسس اوت صح كده؟ اقدر اقول كده استنتج دي كده واقدر استنتج كمان ان اكس بلس 3 اوت. تمام؟ طيب امسك انا دلوقتي دي اقول اكس اوت يبقى هي عباره عن 2 كي بلس 1 وكي اس ايه؟ انتجر. صح كده؟
زائد 4 صح ولا ايه؟ اللي هي بتساوي ايه؟ يعني ديفرنتيال يعني. هو دكتور بس ليه قلنا اكس بلس 3 هي 2 كي بلس 4؟ يا جماعه على اكس 3 يعني بحاول اجيب حاجه شبهها بس. لا انا اصل اكس بلس 3 ريليتد باكس، يعني انا لو افترضت ان الاكس بتكون كي زائد 1 يبقى لازم الاكس بلس 3 بتكون كي زائد 4 ليها علاقه بالاكس. لو الاكس مثلا ب 11 كاني بدلت يبقى اكس بلس 3 ب 14. كاني بدلت الكي بكي بلس 3؟ لا مش كده. لو عملت كي بلس 3 هتبقى انت بتاخد فاليو اوف. لو كي مثلا حط كي ب 5 يبقى الاكس بكام؟ 11. يبقى اكس بلس 3 لازم يكون كام؟ 14 هو اكس بلس 3. فلو الاكس بتكون كي زائد 1 يبقى لازم اكس بلس 3 بتكون كي زائد 4. ما ينفعش في حاجه ثانيه. عشان اعرف اسيب النوت دي بعد كده اعمل ايه؟ بعد ما عملت اسيوم النوت دي ماشي، طلعت بقى ايه؟ قدرت تستنتج من الاسامبشن ده الستيتمنت دي. هي دي باي كونتراديكشن اسيوم نوت بي. نوت بي يعني اسيوم ان الاكس اون واكس بلس 3 اون. مش ده نوت بي؟ مش ده الحاجه الوحيده اللي تخليها دي فولس؟ طيب من هنا قلت عملت سمبليفيكيشن، يعني قلت يبقى اكس اون واكس بلس 3 اون صح كده؟ مسكت معلومه ان الاكس اون وكتبتها كده ماشي؟ اكس اون بقت بالشكل ده، اكس بلس 3 هتبقى كده 2 كي زائد 4 اقدر اكتبها كده في انتجر. معنى كده ان اكس بلس 3 از ايه؟ از ايفن اقصد. ده عامل كونتراديكشن مع الاكس بلس 3. اديني لقيت حاجه وعكسها. كنا ممكن نعمل حاجه ثانيه، نبتدي بالاكس بلس 3 اود وتفترض ان اكس بلس 3 2 كي زائد 1 ونجيب الاكس هتبقى 2 كي ناقص 2 فيبقى الاكس ايفن. فبقى عندك اكس ايفن واكس اود كونتراديكشن اخر. فانت هات اي كيو ونوت كيو، يعني مش شرط كلنا نجيب نفس الكيو ونوت كيو، لا هات اي كيو ونوت كيو هما الاثنين يكونوا ايه؟ اي ستيتمنت والنوت بتاعته. ودول مستنتجين من بعد نوت بي، يعني نوت بي وصلتني لكيو اند نوت كيو، يبقى اذا نوت بي دي حاجه غلط، يبقى البي هي اللي صح. تمام؟ ده هو احنا ممكن نجيب كاونتر اكزامبل ولا يعني بعد ما قلنا ان اكس مش كاونتر اكزامبل، لا لازم نكمل كده؟ انا ما جبتش كاونتر اكزامبل، لا انا بقول انا جبت ستيتمنت وعكسها. انا فاهم، انا بتكلم لحد ما وصلنا للبوينت ان اكس بلس 3 از اوت، وبعدها قلنا ان اكس 2 كي بلس 1 وهكذا. ممكن بقى نجيب يعني بدل ما نكتب كده نعمل كاونتر اكزامبل مثلا ان اكس 3 مثلا ولا لازم نكمل كده؟ لا لازم نكمل كده. هو الحاجه ان انا اقول ان اكس وانا ماشي في الكونتراديكشن برضه ده تبع الكونتراديكشن. لا بتقول ايه؟ اقول امسك الاكس بلس 3 اوت واكتبها 2 كي زائد 1 اقدر منها استنتج ان الاكس بكام؟ 2 كي ناقص 2 يعني 2 فهمت بقى؟ يبقى اثبت ان اكس ايفن وعندي اكس اوت فالكونتراديكشن برضه ماشي؟ يبقى رونج اسامبشن. يبقى الاسامبشن الصحيح ان ايه؟ ان الستيتمنت دي تبقى سهلة؟ عشان الأند دي مدينا حاجتين، لكن ساعات بيبقى الستيتمنت حاجة واحدة، فاديني حاجة واحدة بس. دكتور انا دلوقتي بعمل فبشوف ان ده يبقى ده نوت اسامبشن مكتوبة عند نوت كيو، بس مش هتعرف تثبتها إلا إذا أنت كنت خالط نوت بي. ماشي؟ يعني مثلا في المسألة دي في حد يقدر يثبت لي ان اكس بلس 3 اوب ايفن في نفس الوقت من غير ما يكون فرض الفرض اللي فرضناه؟ يعني اللي انا اثبته ده ما عرفتش اثبته الا لما فرضت نوت بي. يبقى نوت بي بتخليني اقدر اثبت حاجه فولس. نوت بي او حاجه فولس. يبقى نوت بي هي اللي فولس. بعمل اكسبريشن بتاع كيو نوت بي الاول، بعد كده بقول ان ده غلط، طب يبقى انا كده
ستيتمنت وعكسها. ممكن الكيو تبقى هي البي نفسها او الروت بي او حاجه ثانيه زي كده. لو دي بقى تبقى عكسها يبقى انا كده ولا فدكتور الامبليكيشن في 3 حالات ترو وحاله واحده فولس يعني. اللي هي ترو او فولس. احنا فرضنا الفولس عشان نفترض ان الافتراض يعني عشان نجيب الافتراض ده كان غلط. انا فرضت ان الاولاني ترو والثاني فولس. عشان في الاخر انفي الافتراض ده او اقول ان هو غلط، فبالتالي يبقى كده بالظبط. طب ما كده انا عشان الستيتمنت دي جايه على شكل امبليكيشن اصلا. طب ما كده عندنا 3 حالات محتاجين نثبتهم. اللي هم يعني دلوقتي اللي هو ترو فولس ترو فولس فولس. خلي بالك من حاجه. مبدئيا الستيتمنت اللي انا عايز اثبتها مش شرط تبقى شكل امبليكيشن اصلا. ماشي؟ بس هي في الحاله دي في شكل امبليكيشن. فانا بفرض انها غلط. امتى الامبليكيشن يبقى غلط؟ ترو فولس. في حاله واحده بس. هي دي الحاله الوحيده اللي عندي. طب لو كان عندي الستيتمنت ممكن تاخد كذا فولس. يبقى ده مش كونترادكشن بقى. هي فين الكونترادكشن؟ يعني لازم يكون في واحده بس. انت بتاسيوم نوت بي. في حاله الامبليكيشن النوت بي ما بيبقاش متحقق او الامبليكيشن ده ما بيبقاش فولس الا اذا الانتسنت ترو كونسيكونت فولس. ده اللي لازم اثبته او ده لازم افرضه يعني. ماشي؟ واضح يا شباب؟ تعالى ناخد بقى مساله ثانيه اتقل شويه يعني. هنا بيقول لك اثبت ان روت 2 از irrational. عارفين يعني ايه راشونال؟ طيب الاول كده مع شكل انتجرال. راشونال ما يقدرش يكتب على شكل انتجرال بس ليه النمبر يعني. طيب هنثبتها ازاي بقى؟ دي ستيتمنت صعب ان انا ابتدي فيها يعني. خلي بالك المساله احنا حليناها كنا ممكن نحلها بالدايركت او بالكونترا بوزيشن كانت سهله. لكن الستيتمنت دي صعب ان انا اثبتها. هو احنا بنحدد صعوبه اساسيه الخبره ولا؟ ان هنا اللي فاتت دي كان شكل امبليكيشن سهل ان انا ابتدي بالانتسنت اوصل للكونسيكونت. ماشي؟ لكن الستيتمنت اللي هو قايلها لك شكل امبليكيشن وحاجه صعب ان انا اكتبها يعني. صعب ان انا اقول الرقم ده irrational. لكن سهل اقول ان هو راشونال. اصل راشونال هكتبه على شكل انتجر على انتجر. طب الراشونال مش عارف اكتبه. طب اكتبه مش عارف اكتب حاجه معينه. مش ماثيماتيكال فورم يعني او بالظبط. يعني انا مش قادر اكتبه على شكل انتجر على انتجر. بس ما تقدرش تقول لي انا مش قادر اكتبه على شكل 3 على 5. طب ما يمكن يكون 7 على 10 مثلا يعني. لكن سهل ان انا اقول ان هو راشونال. انا قادر اكتبه على شكل كذا على انتجر على انتجر. فهنا في السؤال ده بيقول لك انت هتقول ايه؟ ماشي؟ يبقى اقدر اكتب روت 2 على شكل انتجر على انتجر. ماشي؟ وكمان اقدر افترض ان انا كاتبه ده في السمبلست فورم. يعني خلي بالك لو انت عندك مثلا راشونال نمبر زي 3 دي اقدر اكتبها ايه؟ 3 اوفر 1. خلي بالك ال 3 دي راشونال. 3 اي انتجر يبقى راشونال. 3 اوفر 1 واقدر اكتبها 6 اوفر 2 واقدر اكتبها 9 اوفر 3 30 اوفر 10. ماشي؟ بس في سمبلست فورم اللي هي 3 اوفر 1 اللي هي ما ينفعش ابسط عن كده. طالما هو راشونال اقدر اكتبه على شكل انتجر على انتجر واقدر اختار ان هو كمان يبقى في السمبلست فورم. طب لو قلنا 5 اوفر 2 ممكن تبقى 5 اوفر 2 او 10 اوفر 4. ماشي؟ فيها كذا حاجه بس اقدر اكتبها في شكل السمبلست فورم. فانا هفترض ان الاي والبي انتجرز السمبلست فورم. طبعا الاثنين ايكوالز. السمبلست فورم ما ينفعش ابسط عن كده. هو في المثال بتاع الثلاثه هو احنا ممكن مش نجيب فورم مثلا زي 3 اس ان على ان مثلا. لا لو 3 باور ان على يبقى 3 باور ان ناقص 1 مش على ان عشان اسمته بتطلع 3.
3 أس 1 على 1 3 أس 2. وبعدين مين قال ان دي الحاجه الوحيده؟ في ارقام في النص. ممكن تبقى 3 في 2 باور ان على 2 باور ان. ليه لازم تبقى عشان 3 باور ان يعني؟ حاولت اجيب باترن من 16. طيب فهم ايه في السن الصفور؟ اقدر بقى ايه اعمل سكويرنج للمعادله دي عشان اتخلص من الروت والتعامل مع الانتجرال بس. فيبقى 2 ايكوال اي سكوير على بي سكوير. يبقى اي سكوير ايكوال 2 بي سكوير. مش ده انتجر؟ يبقى بي سكوير انتجر. يبقى اذا بي سكوير واحنا كنا اثبتنا قبل كده ان الاي از ايفن اف اند اونلي اف اس سكوير از ايفن، او اي از اود اف اند اونلي اف اس سكوير از اود. يعني الرقم والسكوير بتاعه لو واحد فيهم اود يبقى الثاني اكيد اود، سواء ده او السكوير، سواء الاي او الاي سكوير. لو واحد ايفن يبقى الثاني ايفن. احنا اثبتناها اف اند اونلي اف يعني. فاقدر استنتج منها اذا اي از ايفن، صح كده؟ ايفن يبقى اقدر اكتب الايه على شكل 2 في انتجر. ماشي؟ تعوض هنا يبقى 2 كي سكوير ايكوال 2 بي سكوير. يبقى 4 كي سكوير ايكوال 2 بي سكوير. يبقى بي سكوير 2 كي سكوير يعني ايفن. يبقى البي از ايفن. يبقى الاي والبي في ما بينهم كومن فاكتور. يبقى exist اي وبي اللي هو على الاقل اثنين ممكن يبقى في كومن فاكتور اخرى كمان. هما الاثنين اي. ماشي؟ يبقى اذا اي وبي ار نوت simplest form. يبقى contradiction يبقى assumption. يبقى إذا الحل الصحيح سهل الكلام ده؟ معلش بعد ما كنت حصل بعد ما كتبنا ايه؟ اللي هو على مين؟ يبقى في كومن فاكتور ما بين ايه وبي. مش ايه وبي الاثنين ايه؟ يبقى في ما بينهم كومن فاكتور. انا مش مستني يبقى كان الاسامبشن بقى اللي احنا عملناه. انا ما اقولش ان هو اسم ان هو سيمبل، انا اصلا اسم يعني هو راشونال، مش ان هو سيمبل. لا، ما هو طالما راشونال يبقى اقدر اكتبه على شكل انتجر على انتجر، واقدر اكتبه في السمبلست فورم. يعني اقدر اكتبه على شكل اي انتجر، طبعا مش اي انتجر على اي انتجر يعني هيساوي، بس هي كذا انتجر على انتجر. يعني زي ما قلنا 5 على 2 تساوي 5 على 2 و10 على 4 و20 على 8 ليها كذا فورم. واقدر افترض ان هي السمبلست فورم. مش انا يعني انت عايز تقول لي طب افرض ما كانش السمبلست فورم ماشي، بس السؤال بقى 2.5 اللي انت هتعرف تكتبها 10 على 4 و20 على 8 وكده، مش هتعرف تكتبها 20 5 على 2 ولا لا؟ ماشي؟ يعني هقدر اعمل كده، لكن باللي احنا قلناه انت مستحيل تقدر تكتبه على شكل السمبلست فورم. هي الفكره لو عندي دي انا بقسم نوت بي، انا بقسم نوت بي والاضافه من عندي. لا انا بقسم نوت بي. تمام، الاضافه بقى دي انا فين الاضافه؟ فين الاضافه؟ ثانيه لا ده من طبيعه الراشونال نمبرز. اي راشونال هقدر اكتبه على شكل انتجر على انتجر، وهقدر اوصل لصوره سمبلس. يعني ايه صوره سمبلس؟ يعني محدش عارف يبسط اكتر. يعني 2.5 هتكتبها على شكل 5 على 2، في حد يقدر يجيب حاجه ابسط منها؟ هتقول لي ما انا اقدر اكتبها على 10 على 4 ماشي، بس ده مش الابسط. طب انت هتقول لي لو انا بدات اكتبها 10 على 4 ماشي، ما انت كاتبها وانت عارف انك مش هتقدر في السمبلست فورم، بس انت تقدر تحطها على السمبلست فورم، وبعد ما تجيب السمبلست فورم ما حدش يقدر يبسط بعدها. دي الفكره ماشي؟ فانا قايل ان هم في السمبلست فورم. انت عايز فورم، طب الله، ما انا ممكن اكون مش حاططهم على السمبلست فورم
لكن اللي احنا عملناه ده مستحيل تبقى حاططها مع السيمبل سكوير، لان لازم ايه وبي يكون ما بينهم كومن فاكتور. فانا لو فرضت ان هو مع السيمبل سكوير لا طبعا مش هحسب السكوير. ماشي. لو انت ناسي الحته دي انت ما فرضتيش ان هو في السيمبل سكوير، بس الاثبات بتاعنا وصل ان لازم يكون ما بينهم كومن فاكتور. يبقى عمري ما اقدر اكتبهم مع السيمبل سكوير. لو كانت دي كانت 2 بس. ماشي. ما الفكره ان انا نفس الخطوه بالظبط ان هي تبقى انت جايب 4 اكس سكوير 4 اكس سكوير معناها ان اكس سكوير ايفن نفس الحكايه. لا يعني نفس الحكايه. واحنا هنا بنحاول نبروف ان هو ايراشنال. بنحاول نبروف ان الاثنين ايراشنال مش نافع. انت لو عملتيها كده لا هتلاقيها مش ماشيه معاكي، لان انت لو قلت بي ب 2 كي سكوير يعني انت عايزه تقولي طب ما هو كل الكلام ده ينفع حتى مع الراشنال، يعني عايز تقولي يبقى بالطريقه دي هقدر اثبت ان الراشنال هيبقوا راشنال، ده انت عايزه تقولي صح؟ طيب ساعتها انت بدل ما 2 هتبقى كاتبه هنا 2، لما تعملي سكوير هتبقى هنا 4. يعني لو انت عايزه تجربي هل اقدر احل دي ان انا احل ان الكلينيكال الراشنال اللي هي حاجه غلط انت متصوره كده، فتعالى نمشي لو احنا فرضنا ان هنعمل كده يبقى انا بكتب هنا 2 يبقى ده كام؟ 4 يبقى ده 4 يبقى لما اجي اعمل 2 كي سكوير هتبقى 4 بي سكوير يبقى بي سكوير بكي سكوير، ما حدش قال ان بي سكوير يبقى بي سكوير يؤدي الى ان بي سكوير. فمعنى كده ممكن تبقى يفهم ممكن لا، ممكن يبقى في كومن فاكتور ممكن لا، لكن اللي احنا قايلينه لا لازم يبقى في كومن فاكتور. يبقى مش هقدر اكتبها في السيمبل سكوير يبقى هو كان دكتور هو معلش يعني السؤال ده انا كنت عايز اعمل فيه تعديلين عشان انا يعني جمعه على بالي ومش عارف عايز نعمل تعديلين على الحل يعني. لا على السؤال. ماشي. مره عايزين نبروف ان باي راشنال مثلا اي باي او اي الحاجات اللي هي الغريبه دي. ما هقول لك على حاجه، مش شرط ان انا اثبت روت 2 راشنال بالطريقه دي يبقى يعني اقدر اثبت كل حاجه راشنال بالطريقه دي، يعني ممكن نبقى نفكر لها يعني ممكن تبقى حاجه يعني خارج اللي احنا درسناه. يعني مفيش حاجه تبقى يعني اصل مش معنى ان انا فرضت اثبت ان روت 2 راشنال بالطريقه دي ان اكيد هعرف اثبت ان الباي راشنال بالطريقه دي، قد يكون ينفع ولا لا يعني لسه هنبدا نفكر يعني. ايه؟ طب لو عايزين ما نثبت حاجه ان هي راشنال يعني هي كانت مثلا 5 عايزين نثبت لا ده ان انا اثبت ان راشنال سهله قوي، هات لي انتجر على انتجر وخلاص بس. كاونتر اكزامبل يعني يقول لي انه 5 على 1 بس خلاص كده. لا ده مش كاونتر اكزامبل، لا هو احمد بيسال لو انا عايز اثبت ان الخمسه راشنال يعني الخمسه واضحه الخمسه اكتب 5 على 1 بس خلاص. انتجر اوفر انتجر. فين الكاونتر اكزامبل اللي فيها؟ السؤال اللي هو ايه بقى؟ احمد بيقول احنا عايزين نثبت ان 5 راشنال ماشي، فمش محتاجه اي كاونتر اكزامبل ولا اي حاجه، 5 از راشنال لان انا اقدر اكتبها على شكل 5 على 1 بس. انتهى. ما فيهاش كاونتر اكزامبل. مش بثبت انها فولس، لا ده انا بثبت انها ترو، بس بثبت انها ترو ان انا بقول ان انتجر على انتجر. سهل الكلام ده؟ خلصنا بقى ايه؟ بعد كده بقى ايه؟ احنا كنا قلنا لما جينا مشينا في البروف تكنيكس قلنا هنثبت ستيتمنت على شكل بي ار كيو وبي دبل ار كيو، دول احنا اشتغلنا فيهم، وعايزين نثبت ستيتمنت على شكل فور افري اكس بي اوف اكس، وعايزين نثبت الستيتمنت اللي بتبقى على شكل ذا ريزيست اكس بي اوف اكس. طب عشان اثبت الستيتمنت اللي على شكل فور افري اكس بي اوف اكس ماشي، عندنا بقى ايه؟ بروف باي كيسز. الفكره من البروف باي كيسز ان انت عايز تعمل ايه بقى؟ انت عايز تقول ان كل عناصر الدومين محققه بي اوف اكس. مش هي ايكويفالنت انك تقول ان انا عايز اثبت بي 1 وبي 2 وبي 3 لحد بي ان. الناقص اوكي؟ يعني كان عايز اثبت بي 1 عند بي 2 اند لحد بي ان، ممكن اثبتها ببساطه ازاي؟ اثبت بي 1 واثبت بي 2 لحد ما اثبت بي ان. بس الكلام ده ينفع لو كان الدومين ايه؟ عدد العناصر فيه فاينايت. لو كان انفينيتي او حتى فاينايت بس كبير قوي احنا مش هنقدر نعمل كده. بس ممكن بدلها ان انا اقسم الدومين مش لاجزاء، اتعامل مع البوزيتيف لوحده والنيجاتيف لوحده
اتعامل مع الاوت لوحده والايفن لوحده. ايه اللي يخليني اقسم الدومين كده؟ قد يكون التعامل مع البوزيتيف لوحده والنيجاتيف لوحده اسهل. زي مثلا عندي ابسوليوت، الابسوليوت تبقى اقدر اكتب الابسوليوت اكس مثلا ان هو حاجه محدده لو كان اكس بوزيتيف او نيجاتيف. ماشي. طيب ده ايه الفكره من البروف باي كيس؟ ان انت هتقسم الدومين بتاعك لاجزاء وتتعامل مع كل جزء لوحده. وهتثبت ان كل جزء يحقق البروبرتي دي. تمام؟ قد يكون بقى الاجزاء اللي هتقسمها element باي element. ايه؟ ساعه بنقول عليه اكسوستيف بروف، انا مش element او امشي ايه؟ باجزاء من الدومين جزء جزء. طيب فانت ممكن تثبت ستيتمنت بالشكل ده. او ممكن تثبت الستيتمنت دي بي 1 اور بي 2 لحد بي ان ار كيو، اثبتها عن طريق ان انا اثبت بي 1 ار كيو اند بي اثبت بي 2 ار كيو لحد ما اثبت بي ان ار كيو. انت عارف ان انت لو عملت اند ما بين دول يطلع لك ده. طب لو مش فاهمها تعالى نوضحها. يعني الستيتمنت اللي هي بي 1 اند بي 2 لحد بي ان اثبت كل واحده لوحدها دي واضحه صح؟ طب بالنسبه للثانيه لو انت عايز تثبت بي 1 بس يا دكتور يعني خلي سن القلم بس اللي على السبورة، يعني ما تستندش حاجه عليها. يعني يبقى عمودي اكتر. وانا بثبت الارجيومنت ده او انا بثبت الامبليكيشن ده اقدر اقول الامبليكيشن ده يكون قد ايه؟ ان انا اقول النقطه الاولاني قول التاني صح كده؟ النقطه لما يخش على الكلام ده يبقى نقط بي 1 عند نقط بي 2 عند نقط بي ان او صح كده؟ اور كيو ممكن تخش على الكلام ده تعمل ديستريبيوشن بنقط بي 1 اور كيو بنقط بي 2 اور كيو بنقط بي ان صح كده؟ بامبليكيشن صغير يبقى كل واحده امبليكيشن. مش ده يبقى بي 1 ار كيو اند بي 2 ار كيو وبقى عندك كل واحده لوحدها تقدر تثبت كل واحده لوحدها. فان انا اثبت ده ممكن اثبته عن طريق ان انا اثبت ايه؟ كل واحده بكل واحده. واضح؟ السؤال ده بقى ايه؟ بيقول لك عايز يثبت ان الاونلي كونسيكتيف بوزيتيف انتجرز كونسيكتيف يعني ورا بعض. بوزيتيف انتجرز طبعا عارف يعني اللي ما تزيدش عن 100 نوت اكسيد 100 that are perfect powers are 8 and 9. اللي ما تزيدش عن 100 يعني الاول كان بكام؟ الواحد لكام؟ ل 100 ما تزيدش عن 100 مش اقل من 100 لا ما تزيدش يعني ممكن تسيبها. يعني احنا بنتكلم على الارقام من 1 ل 100 يعني انا عدد الاليمنتس اللي عندي 100. طيب عارفين يعني ايه بيرفكت باور؟ طب نقول الاول يعني ايه بيرفكت سكوير؟ سكوير اوف ان انتجر زي مين؟ 4 دي بيرفكت سكوير ليه؟ لانها تساوي سكوير 9 16 25 دول بيرفكت سكوير. في بقى بيرفكت كيوب اللي هو زي مين؟ 8 مثلا 8 27 انها حاجه كيوب 25 مثلا 5 كيوب. البيرفكت باور بقى بصفه عامه هو انتجر باور انتجر. واضح؟ يعني ممكن اجيب باور اوف 4 باور اوف 5 وهكذا. الفرق بين باور والعادي؟ لا هو معنى كلمه بيرفكت باور يعني انتجر باور انتجر زي معنى كلمه بيرفكت سكوير. هو عباره عن فعلا بيرفكت. بيرفكت سكوير يعني انتجر سكوير يعني اقدر اوصف الانتجر نمبر. يعني اقدر اقول انتجر نمبر از بيرفكت سكوير لو الانتجر نمبر ده اقدر اكتبه على شكل انتجر سكوير. يعني 16 از بيرفكت سكوير ليه؟ لان 16 ايكوال 4 سكوير. البيرفكت باور بقى ممكن يبقى بيرفكت سكوير بيرفكت كيوب او بصفه عامه انتجر باور انتجر. تمام؟ بيرفكت باور هو البيرفكت سكوير. البيرفكت سكوير حاله خاصه منه. احنا قلنا بيرفكت سكوير يبقى سكوير اوف ان انتجر يعني انتجر سكوير ده البيرفكت سكوير. طب البيرفكت كيوب انتجر كيوب. البيرفكت باور بصفه عامه انتجر باور انتجر بقى الباور ده ممكن 2 3 4 اي انتجر باور انتجر. ماشي؟ طب هما 100 رقم ففاينايت فممكن افضل ماشي على الارقام اشوف هل الواحد ده بيرفكت باور ولا لا؟ هتقول لي هو بيرفكت باور لانه
مبدئيا بيرفكت سكوير يعني. الاثنين بيرفكت باور ولا لا؟ الثلاثه بيرفكت باور ولا لا؟ وهكذا. ماشي؟ بس طبعا انتجر باور انتجر، بس الباور ما يكونش واحد من اول اثنين، والا كلهم بقى يبقوا بيرفكت باور. ماشي؟ طيب فممكن نمشي عليهم واحده واحده، بس لو عملنا كده يعني هناخد وقت كتير لان هنمشي على 100 عنصر. طب الاسهل ان انا اعمل ايه؟ طب ما لست البيرفكت سكويرز كلهم والبيرفكت كيوبس كلهم والباورز اوف 4 كلهم وهكذا، واعرضهم يبقى هم دول البيرفكت باورز، وطبعا هعرض لحد ال 100 لان بعد 100 ما يجيليش السؤال ده، واشوف الاقي ان الاثنين اللي ورا بعض بس هم 98. يعني بص كده الباورز اوف 2 1 4 9 16 25 36 40 واحد لحد 100. اكتر من كده يبقى انت هتعدي ال 100 خلاص. طب البيرفكت او الباورز اوف 3 1 8 27 64 بعد كده 125 مش معاك. الباورز اوف 4 1 16 4 81 يعني ده 2 باور وده 3 باور. طيب الباورز اوف 5 1 32 لان اللي بعده هتلاقيه معدي. ماشي لان 3 باور 5 هتلاقي 81 في 3 معدي ال 100. الباور اوف 6 1 64 بعد كده ما جبناش الباور اوف 7 دي لان هيبقى 1 128 على طول. فهتلاقي الاثنين اللي ورا بعض في دول هم 8 و9. واضح؟ فهمنا المسألة دي؟ طيب السؤال اللي بعدها بقى بيقول لك ايه؟ بروف ذات ان از انتجر يبقى ان سكوير جريتر ذان اور ايكوال ان. ماشي؟ هنا المسألة دي فيها انيكواليتي. ماشي؟ فممكن نقسم الدومين لبوزيتيف وزيرو ونيجاتيف على اساس ان انت في انيكواليتي او ضربت في نيجاتيف الانيكواليتي تتغير، لكن في بوزيتيف ما تتغيرش. تمام؟ يعني هنعمل بقى بروف باي كيسز. ماشي؟ طيب هناخد بقى الاول كيس ان الان بوزيتيف. لو الان بوزيتيف يبقى اقدر اقول ان الان ايه؟ اكبر او يساوي 1 لان بنتكلم عن انت تقدر تضرب الايكواليتي دي في ان من غير ما تتغير صح؟ مش هبقى اضربها بوزيتيف. من هنا ضربت. طب خلاص يبقى احنا حققنا التمرين. تمام؟ طيب دي كيس 1 انه بص. كيس 2 انا عايز اثبت ان السكور اكبر من او يساوي ان. عشان كده ان سكوير. طب لو الان بزيرو يبقى الان بزيرو وان سكوير بزيرو صح؟ يبقى ان سكوير ايكوال ان. لو الان سكوير ايكوال ان هل اقدر اكتب كده ولا لا؟ لان خلي بالك انت بتقول جريتر ذان اور ايكوال، يعني يا ده بتحقق يا ده بتحقق، انت اصلا ما ينفعش الاثنين يتحققوا. ما ينفعش اكس تبقى اكبر من واي وايكوال واي في نفس الوقت. انت بتقول جريتر ذان اور ايكوال يعني كفايه الواحد يتحقق. ماشي. والاثنين ما يتحققوش مع بعض زي ما قلت. طب كيس 3 ان نيجاتيف يبقى الان اقل من او يساوي ماينس 1. اوكي؟ طيب ممكن نقول ايه؟ ان الان سكوير هتبقى بوزيتيف. ماشي. طيب يبقى هي اكيد اكبر من الان. نقول ان هي اقل من زيرو. ماشي. واقل او يساوي ماينس 1. بس عشان نقدر نضرب في الناحيتين. لان هينتج وان سكوير بوزيتيف وان نيجاتيف يبقى اذا كان سكوير اكبر من او يساوي او لو انت مش عاجبك الحته دي ماشي اضرب في كام؟ في ان.
لما اجي اضرب في ان هيبقى عندي ايه بقى؟ ان سكوير هتبقى ايه؟ اقل منها اكبر من او تساوي. بسرعة عشان هضرب الحاجة. عشان انا ضارب ان والان هنا نيجاتيف. تمام؟ ان سكوير دي المفروض هتبقى بوزيتيف. اكبر من او يساوي ماينس ان، ما هو ان اقل من او يساوي ناقص واحد. اضرب في ان. ماشي احنا قايلين نيجاتيف. مش انا عندي هنا اقل من او يساوي ماينس واحد؟ تمام انا ضربت في ان. الايكواليتي هتتغير لان ان نيجاتيف. وماينس ان ده اكبر من الان. من الاثنين دول اذا ان سكوير اكبر من او تساوي. ان سكوير اكبر من ماينس ان وماينس ان اكبر من ان. عشان انه نيجاتيف يعني. طيب يبقى احنا اثبتنا في جميع الاحوال for every
All right, another proof method or proof strategy is what is called proof by cases. And we use this method to prove conjunctions or conditionals with disjunctive antecedents. So, for example, to prove P1 and P2, this big conjunction through Pn, you prove each one of them separately, right? That this is called proof by cases, right? You take them one by one and you prove each one of them separately. Of course, we are using here the rule of conjunction. Remember, if you have P and you have Q, you can derive P wedge Q. You also use proof by cases to basically prove um, um, implications with disjunctive antecedents like this. If P1 or P2 through Pn, then Q. And this is logically equivalent, actually, to the conjunction of a bunch of material implications. This is equivalent to if P1 then Q, and if P2 then Q, and so on, through if Pn then Q. So you reduce it to this form, basically. However, this method is mostly used to prove general conditionals of the form if P then Q, where in that case, it is simpler to prove it by making use of a logical equivalence that P is equivalent to a certain disjunction. And then you prove it this way, right? You take each one of them, each one of these cases, and you prove that if it's true, then Q will follow, right? So it's not necessarily the case that you find in the theorem that you're proving a disjunctive antecedent. You find a simple statement which might actually be an atom, but it's equivalent, given your background theory, for example, to a disjunction, as we will see in the example. So let's start with kind of an exhaustive proof. Prove that the only consecutive positive integers not exceeding 100 that are perfect powers are 8 and 9. Now, first of all, what's a perfect power? A perfect power is an integer raised to an positive integer, an integer raised to a non-negative integer other than 1. I say that again. What's a perfect power? An integer raised to the 0, or raised to the 2, or 3, or 4, or 5, and so on. An integer raised to any natural number except 1. Because basically, if you take 1, then every integer will be a perfect power, because every integer is equal to itself raised to 1. So you avoid that by just dropping the 1. So what we need to prove is that among the positive integers that are not bigger than 100, meaning from 1 through 100, the only two consecutive positive integers in that range, which are perfect powers, are 8 and 9. So first of all, note that 8 and 9 are indeed consecutive positive integers. They are consecutive, 8 and then 9, and they are perfect powers because 8 is 2 to the power 3 and 9 is 3 to the power 2. Now, we want to prove that these are the only two consecutive perfect powers from 1 to 100. So you can do this systematically by basically checking all pairs of consecutive integers that do not exceed 100, and then make sure that the only two which are perfect powers are 8 and 9. But this is a lot of work, right? You have to try kind of 100 pairs. So instead, we will do something else. How about listing all the perfect powers between 1 and 100, right? Case by case, list them all. And then we basically make sure that among these, the only two which are consecutive are 8 and 9. So let's do this systematically. Let's first of all take the powers of 2. So 2 to the power 0 is 1. 2 to the power 2 is 4. I'm sorry, this is listed in, listed in the wrong way. So these are basically things, numbers raised to the power 2. The numbers which are raised to the power 2 um, uh, between 1 and 100. These are the powers of 2, the squares, basically. So you could have done it the other way, by the way. You can just take 2 raised to the different powers and then 3 and so on. But this is simpler, basically, and we will see why. So 1 is 2 to the 0, that's fine.
4 is 2 to the 2, 3 is 3 to the 2, 16 is 4 to the 2, and so on. So these are all the squares from 1 to 100. Basically, from 1, I'm sorry, this is 1 here is 1 square, from 1 through 100, okay? Then you take all the cubes, all integers raised to the power 3 that are between 1 and 100. So 1 to the 3, 2 to the 3, 3 to the 3, 4 to the 3. 5 to the 3, however, is 125. That's bigger than 100. So you stop right there. Then things raised to the power 4, 1 to the 4, 2 to the 4, 3 to the 4. 4 to the 4 goes beyond 100. Then to the power 5, you only have 1 and 2. To the power 6, you only have 1 and 2. If you take 7, you will only have 1, because 2 to the 7 is 128, and that's it. So no integer raised to a power greater than 6, other than 1 of course, will be less than 100. So these are all the perfect powers between 1 and 100. And therefore, if you just sort them, for example, from the smallest to the biggest, you will find that the only two which are consecutive are 8 and 9. Now, here's another interesting proof. Prove that if n is an integer, then n squared is greater than or equal to n. Okay, so this is an implication, of course, for all n. If n is an integer, then n squared is greater than or equal to n. Why is that a proof by cases? Yeah, because n is an integer is equivalent to this disjunction. So integer means it's equal to 0, or it's less than or equal to -1, or it's greater than or equal to 1. So basically, you prove it by cases. You take each one of these, and in each case you show that n squared is greater than or equal to 1. So first case, if n is 0, then 0 squared is 0, which is greater than or equal to 0. Done. Second case, if n is less than or equal to 1, now because n is less than 0, and n squared, because all squares are non-negative, will be greater than 0 in this case, then it follows that n squared is greater than or equal to n. Third case, if n is greater than or equal to 1, now we know that n is basically greater than or equal to 1, so if you multiply both sides by n, which is a positive integer, it's not 0 basically, then you get that n squared is greater than or equal to n. Another example, prove that the absolute value of the product of x and y is equal to the product of the absolute value of x and the absolute value of y, where x and y are arbitrary real numbers. Now let me remind you first of all of what the absolute value function is. The absolute value function says the absolute value of a number is the number itself if it's non-negative, if it's greater than or equal to 0, and is the number multiplied by -1 if it's negative. So, given any pair of real numbers, if x and y are real, then this equation is true. So, first of all, x and y are real numbers is equivalent to saying both are non-negative, or both are negative, or they have different signs. We divided it into cases, this disjunction. So you prove it case by case. You prove that in this case, this equation will hold, and in this case, it will hold, and likewise for the last. So you take the first case, when both x and y are non-negative. Now, if both x and y are non-negative, then their product is non-negative. And therefore, the absolute value is identical to xy, because xy is not negative, which is x times y. But because x is non-negative, then x is equal to its own absolute value. And because y is non-negative, then also y is equal to its absolute value. Done. Second case, both are negative. When both are negative, their product is positive. Then the absolute value of the product is the product. But then if you multiply by -1 times -1, and you take one of these -1s with x and the other with y, then this is identical to that. xy is the same as -x times -y. But look, x is negative. So -x is the absolute value of x.
and y is negative, so negative y is the absolute value of y. Done. The last case is when they have basically different signs. If one of them is negative and the other is not, basically. Now, without loss of generality, assume that x is negative and y is not. But then look at that product. Now, xy, let's first of all take the case when y is 0. When y is 0, xy is 0, right? So the absolute value of 0 is 0, and negative x times 0 is still 0. This is 0, this is 0, and that is also 0. So for 0, it works. Now, if y is positive and x is negative, and you multiply x by y, negative times positive, the result is a negative number. So the absolute value of a negative number is the number multiplied by negative 1. So the absolute value of this negative number is negative the number, xy. But then this is the same as negative x times y. Now because y is positive, then it's identical to its absolute value. And because x is negative, then negative x is the absolute value of x. Done. Okay, now let's look at proofs of existentially quantified statements. And these are called existence proofs. You're proving that something exists, something that has a certain property exists. And you do that either constructively, as we said before, and if you follow a constructive proof, you describe a particular object for which the property holds. You tell us how to construct it and then prove that it has the property. And in a non-constructive proof, you don't describe any particular object, but you prove its existence nevertheless. So let's look at an example of a constructive proof. This is a simple constructive proof, I have to admit. Prove that there are 100 consecutive positive integers that are not perfect squares. Meaning there are 100 positive integers, one after the other, consecutive integers. Meaning there is a range of 100 positive integers, so that within that range you will find no perfect square, meaning no number which is something squared, the square of an integer. So here's how it works. Consider this sequence from 2501 through 2600. These are 100 consecutive positive integers. All right? Fair enough. Now, to show that none of them is a perfect square, we note the following. If an integer m is greater than n, and these are positive, then m squared is greater than n squared. Fair enough? If you have two positive integers, m and m is greater than n, then the square of m is greater than the square of n. Now, 2500, which is the number just before 2501, is the square of 50. And 2601, which is the number just after 2600, is the square of 51. Now, why is that useful? Now, suppose that within that range, by contradiction basically, within that range there is a perfect square. Then that perfect square is some integer which is squared. Yeah, but if that integer is less than 50, then its square cannot be bigger than the square of 50, right? So it must be less than 2500. So if there is a perfect square within that range, it cannot be the square of an integer which is less than 50. But if that integer is greater than 51, because all the integers that are less than 51 are already before 2501. So it must, the only possibility is that it's an integer which is greater than 51. But if it is, its square will be bigger than the square of 51. So it will be bigger than 2601. Then there cannot be basically a perfect square within that range. Now, you might ask, but how do I know this in the first place? How do I find that? Actually, we don't care. As far as the proof goes, you don't have to tell us how you found that sequence of 100 positive integers. You can try. As for all we know, you can run a program that will try, basically, and you just write the argument. However, there is a way to know it. Basically, what you need to do is to find two consecutive perfect squares such that the difference between them is 100 or more. Basically, you say m squared and m plus 1 squared, right?
Now these are two consecutive perfect squares, okay? And then you say m plus 1 squared minus m squared is greater than or equal to 100, basically, right? Or greater than 100. And then you solve this inequality, you will find that the smallest value of m is basically this 50. And therefore, you know what exactly you need to look for. Now, here's an example of a non-constructive proof. And what we want to do is to prove that there are two irrational numbers, x and y, meaning not ratios, not rationals, such that x to the power y is a rational number. Now, one problem with this is that how will we know, right? So you would say, okay, what are the irrational numbers that I know of? I know a lot. I know root 2, I know pi, I know e, I know root 3. But then you know that these are irrational. You need to compute one of them raised to the power of the other. How will you do it? You cannot use the calculator, you cannot use the computer, because these approximate the actual rational numbers, the actual irrational numbers. They can never have a precise, correct representation of an irrational number. You use approximations of them, all right? So it's not easy to do that, to actually pinpoint a pair of rational numbers. So let's do it non-constructively. Now remember, we've just proved that root 2 is irrational. Now consider the number root 2 to the power root 2. So it's an irrational number raised to an irrational number. You have two cases. Either this number is rational, and in this case we are done, because you've just told us that x and y are both root 2. Yeah, but we don't know whether it's rational, right? But if it is rational, then we're done. Then indeed there is a pair of irrational numbers, so that the first raised to the second is rational. On the other hand, if this number is irrational, then you do the following. Let x be this number, which is irrational under this assumption, right? And let y be root 2, which is irrational. So now both x and y are irrational. So x to the y is root 2 to the root 2, all to the root 2. Yeah, but that is just root 2 to root 2 times root 2, which is root 2 squared, which is 2, which is a rational number. So whether that number is rational or not, in both cases, there is a pair of irrational numbers, so that one raised to the other gives you a rational number. We didn't tell you what it is, what that pair is, but we are telling you it's either this pair, root 2 and root 2, or root 2 to the root 2 and root 2. One of these two pairs of irrational numbers have this property. Right? We never said which one, and we do not know actually which one of them does, but we just proved the statement that we just need to prove that there is such a pair. Now, sometimes you not only want to prove that something exists, but you also want to prove that it's the only thing that it exists that have that property. Like, if you remember, there is exactly one brave line. Remember that those uniqueness statements have this form. There is an x that has a certain property, and for every y, if it has the property, then it is x. Right? So basically, proofs of existence and uniqueness require you to prove the two parts, right? That there is something that has a property, usually by construction, and then you argue that if anything also has the property, then it's the same as that thing. Very simple example. Prove that for any real number a that is not 0, there is a unique real number b, so that a times b is 1. Meaning every real number other than 0 has a multiplicative inverse. So first we prove the existence. Note that a times 1 over a is 1. Right? So you take b to be 1 over a. Basically that's what it is. Hence there is a number b which is 1 over a such that ab equal 1. Now you need to prove that this number is unique. Suppose you have two numbers, b and c, so that ac is 1 and ab is 1. But then ac equals ab, and because a is not 0, you can divide both sides by a, and you get that c and b are the same. So indeed, it is unique. Thank you very much for listening.